Alors on passe maintenant المعقول. Vient qui est le problème. Donc, question 2, qui est une petite a, petit b ou petit c. Donc, on a f de x, attends, on a f de x et l'intégrale entre 0 et x, dire la quantité 4 sur t, t carré plus 1 dt. قال لك اسيدي ناخدو décomposer ou bien نلقاو a ou b ou c tel que la quantité 4 sur x carré plus 1 égale a sur x plus 1 plus bx plus c le tout sur x carré plus 1. هنا ما غنلقاوش ما يمكنلكش تلقى a و b و c باش يكون عندك هاد لا سوم ايغال هاد الكونتيتي هادي. علاش يمكن لينا نيسيي وشنو غنديرو؟ خصك توحد المقامات هنايا. دونك فاش غنوحدو المقامات هنا غتكون عندك x بلس 1 فاكتور x كاري بلس 1 ماشي هو نفس المقام هنا باش يمكن لك تكومباري. دونك باش تردو نفس المقام غتملتيبلي هنا في x لحقاش هنا كاين واحد الاكس، وهنا عاوتاني غتملتيبلي في x بلس 1 الفوق والتحت. داك الساعه فاش غتكومباري البسط مع البسط غتلقى بان كاين بروبليم، كاين واحد التناقض. غتلقى 4 ايكال 0 اللي هي امبوسيبل. دونك هنايا في الديكومبوزيسيون هنا شنو كنكتبو؟ هذه كتسمى ديكومبوزيسيون اون اليمون سامبل، يعني هذيك يمكن لها ديكومبوزا. خصنا نكتبوها على شكل دي سوم ديال دي زيليمون اللي ما يمكنلهمش يديكومبوزاو. شنو هما؟ غتكون عندك ا على اكس على اكس حيت عندك هنايا اكس. دونك هذه جو بونس كيل يا اون ايرور دون لينونسي ديال هاد ليكزارسيس هذا. سي با موا كي لا في. دونك ça fait donc c'est égal à A sur X plus BX plus C sur X carré plus 1. علاش كنديرو هكا؟ هذا c'est un monome de degré 1. هنا الفوق كنكتبو un monome de degré inférieur à 1 اللي هي شنو؟ اللي هي une constante c'est-à-dire A. هذا c'est un polynôme de degré 2. Donc الفوق خصنا نكتبو un polynôme de degré inférieur à 2 de degré 1 اللي هي على شكل BX plus هذا هو polynôme de degré 1. دونك هذه هي التكنيك بور لا ديكومبوزيسيون. دونك هنا نقلبو دابا على هاد ال A و B و C. دونك كومون سو فير؟ دونك اون فا جوست ميتر او ميم دينوميناتور هادشي باش نقارنو ديك الساعات البسط. دونك هو x كاري بلس 1 الفوق شنو غيكون عندنا a فوا x كاري. دونك سي a x كاري بلس a فوا 1 هي a بلس دونك بلس bx فوا x اللي هي bx كاري plus c fois x اللي هي cx. يعني دابا حنا قادين المسائل. دونك خصنا دونك دابا عندنا هاد الكونتيتي ايكال هاد الكونتيتي عندهم ميم دينوميناتور، يعني الفوق كيساوي الفوق، البسط كيساوي البسط. يعني 4 ايكال a هنا اللي عندهم ميم اوردر، المونوم اللي عندهم ميم اوردر غنجمعوهم. دونك x كاري عندنا a بلس b x carré بقات لينا بلس سي اكس عاد بلس ا. هذا بولينوم ايكال بولينوم، يعني لي مونوم دو ميم دوغري لي كوفيسيون ديالهم سون ايكو. هذا دونك 4 ايكال ا، عندنا واحد لو سيستيم 4 ايكال ا بلس بي ايكال 0 حقاش ما كاينش هنايا اكس كاري، و سي ايكال 0 لان ما عندناش المونوم دو دوغري 1. هاد السيستيم غيعطينا لا ريزوليسيون ديالو، غتعطينا بان a ايكال 4 b ايكال موان a سيتادير b ايكال موان 4 و c ايكال 0. دونك هاد لي a و b و c كنقلبو عليهم هما هادو، وخاصنا نتاكدو. الا مشينا نتاكدو غتعوضو بهم هنايا. دونك في بلاصة a غتكتبو 4 وتكتبو في بلاصة b موان 4 و c 0 وغتوحدو المقامات غتلقاو فعلا بان ايكال هاد الكونتيتي هادي. يعني عندنا ليغاليتي بهاد لي 3 نومبر اللي لقينا. دونك دابا ندوزو الكيستيون الثانية اللي هي قالك كالكولي f de x، يعني اللي هي كالكولي لانتيغرال entre 0 et x ديال 4 sur t carré plus 1 dt. هاد الكونتيتي هادي هي هادي اللي صوبنا اللي لقينا. دونك ما غنخدموش بهادي، غنخدمو بهاد الجوج لان لانتيغراسيون ديال هادي صعيبة، مي لانتيغراسيون ديال هاد الجوج لي كونتيتي سهلة. لانتيغراسيون ديال هاد لي كونتيتي هي لانتيغراسيون entre 0 et x ديال اش؟ ديال دونك a لقينا هي 4 دونك سي 4 sur t. b لقيناها هي c هي 0
C هي 0 B هي moins 4 donc c'est moins 4x ديك الموان ناخدوها هنايا donc c'est moins 4 هكا إلا بغينا x على t عفوا لحقاش هنا غير بلاصة x au lieu d'écrire x on écrit t donc t على t carré plus 1 شي كولو dt donc c'est égal l'intégrale entre 0 et x نخرجو هاد 4 هنا c'est une constante ديال 1 على t dt moins 4 l'intégrale entre 0 et x ديال t على t carré plus 1 dt هنايا في غيكون المشكل شنو هو هاد الكونتيتي هادي كاين ان بروبليم او فوازيناج دو زيرو كاين ان بروبليم او فوازيناج دو زيرو على حقاش تي سيركول اونتر زيرو اي اكس دونك ميمكنش تساوي زيرو لحقاش هادي ني با ديفيني اصلا في زيرو دونك هذا سي اون انتيغرال جينيراليزي سي با اون انتيغرال عاديه هادشي غنشوفوه من بعد النيفو ماشي نيفو باك دابا يعني ما يمكنش يكون هاد اكزرسيس نيفو باك ويعطيو فيه هاد المشكل هذا دونك انتيغرال جينيراليزي والمشكله شنو هي انها ني با كونفيرجون شنو هي ني با كونفيرجون يعني ديفيرجون شنو هي كونفيرجون ديفيرجون يعني هاد الكونتيتي هادي ماشي سي اون كونتيتي فيني سي اون كونتيتي انفيني يعني كتساوي لانفيني سوا مو لانفيني سوا بليس لانفيني صافي يعني هاد اف دو اكس فينالمون غتكون كتساوي لانفيني بغض النظر على هذا علاش لان شنو هي البريميتيف ديالها 1 sur t هي ln de t و ln de t entre 0 et x ميمكنش تعوض ln de t en 0 يعني supposons بان هادي شنو المعنى ديال انتيغرال جينيراليزي يعني هي الليميت هادي 4 خليوها بعيده علينا لا ليميت ناخدو واحد الفاريابل مثلا u quand u tend vers 0 ديال l'intégral entre u et x يعني نفترضوا لو ان هاد الشيء صحيح اذا هذا بويسكو سي اون انتيغرال جينيراليزي ستادير المعنى ديالو شنو هو مادام هذا ني با ديفيني يعني المعنى ديالو انه الليميت فاش يو غي طون فيغ زيرو ونحطو هنايا يو باش يمكن لينا نكملو الكالكول ومن بعد عاد ندخلو الليميت باش نطيحو في هاد الانتيغرال هذا المعنى ديالو هو هذا بحال مثلا لا سوم فاش كتكون عندكم ان سوم لانفيني شنو المعنى ديالها ان سوم على لانفيني المعنى ديالها هي لا ليميت ديال لا سوم لا ليميت سور ان طون فيغ لانفيني ديال لا سوم على ان حتى الان هذا هو المعنى ديال هاد لا سوم انفيني صافي لان هنا فاش ان طون فيغ لانفيني غطيح في لا سوم انفيني حتى هنايا فاش يو طون فيغ زيرو غطيح في الانتيغرال تاع الزيرو دونك هذا هو المعنى ديالها ديال 1 sur t dt موان هاد لا كونتيتي ايغال 4 هنا قلنا البريميتيف ديالها هي ln de t en valeur absolue entre u et x موان هاد لا كونتيتي اللي هي 4 fois ln de x en valeur absolue لحقاش x قالك dans R d'accord moins نديرو بحال هكا moins ln ديال u ونسيت ليميت هنايا باردون دونك سي 4 fois la limite ديال هادشي حتى هنا نسيتها دونك ندخلو لا ليميت هنايا quand u tend vers 0 donc ln de x c'est une constante donc غتخرج donc limite d'une constante هي نفسها انا نكمل الكالكول بلا عجز donc c'est égal à 4 fois ln valeur absolue de x moins 4 fois limite ديال ln ديال u quand u tend vers 0 ايوا هادي شحال هي فاش u tend vers 0 la valeur absolue ديالو tend vers 0 plus يعني moins l'infini donc هادي tend vers donc هادي égal moins l'infini ايوا دونك هاد الانتيغرال هاو عطاتنا واحد موال لانفيني زائد هاد الكونتيتي زائد ديك الكونتيتي دونك سي ايغال لانفيني دونك هاد اف دو اكس ميمكنش غتكون كتساوي لانفيني صافي بلا ما ندوزو الليميت قبل ما ندوزو الليميت دونك هنا كاين مشكل غيكونوا نورمالمون نبدلو حنا مثلا ناخدو هنايا 1 الا خدينا 1 غتكون مزيانه الا خدينا 1 هنايا ناخدو لا ديفينيسيون واخا غنعاود ناخدو لا ديفينيسيون جديده ديال هاد اف دو اكس ونخدمو بها ونكملو الكالكول وكأنه ما كاين حتى مشكل دونك غنحطو f de x à nouveau donc il y a l'intégrale باش نخرجو من هذا المشكل entre 1 et x علاش هذا مشكل حيت هما في لونسي قالك ايوا كيلكو سوا x dans R و لا فونكسيون اصلا ني با ديفيني اون زيرو دونك هي اصلا ماشي R هي اصلا صالحه الكالكول ما يمكن له يتصدر الا في x dans
R étoile. Donc, il y a une qui l'énoncé. Donc, on a d'abord f de x هي هاد la quantité هذه ديال نفس l'écriture t carré plus 1 dt. وهكا غنكملو غيكون الحساب ساهل. دونك نكملو غير فين بقينا. دونك سي 4 fois l'intégrale entre 1 et x ديال 1 sur t dt moins 4 l'intégrale entre 1 et x ديال pardon ديالاش ديال t على t carré plus 1 dt. On continue comme ça, donc c'est 4 l'intégrale, pardon, d'abord ça fait une histoire, donc le primitif il y a ln valeur absolue de t entre 1 et x moins شنو هي البريميتيف ديال هذه هي الديريفي ديال هذه غير بصح خصها واحد 2 هنايا. ملي غنجيبو هاد 2 كلينا نفككو هاد 4 هذه. دونك سي 2 هنايا 2 هنايا 2 fois 2 هي 4. هذه شنو هي لا ديريفي ديال هذه puisque la dérivée على العدد donc البريميتيف ديالها هي ln. donc primitif c'est ln ديالاش ديال valeur absolue. وهنا ما يحتاجوش الفالور ابسولي حقاش هذا سي ان نومبر بوزيتيف توجور quel que soit t. donc c'est t carré plus 1 حقاش هذا au carré plus une quantité positive entre 1 et x. donc c'est égal à 4. donc ln de valeur absolue de x moins ln de 1 اللي هي 0. donc مشات هاد الكونتيتي مشات moins نعوضو هنايا ب x donc x carré plus 1 donc c'est ln de x carré plus 1 moins مع هاد le moins ça fait plus ln نعوضو بال 1 هي ln ديال 1 plus 1 1 carré plus 1 هي ln de 2. d'accord. مزيان دابا يمكن لينا ندوزو لا كيستيون b 2b. قال لك calculer ou bien déduire la limite ديال f de x quand x tend vers je pense 0. نتأكد. donc quand x la limite ديال f de x quand x tend vers هنا ناخدو مادام في الاول قال لك كون اكس تون فيغ زيرو على هاد الكونتيتي على حساب هاد الفورميل الاولى فاش كان عندنا زيرو يعني فاش اكس كيقرب للزيرو. هنا نديرو الليميت فاش اكس كيقرب ل 1 صافي. دونك لا ليميت كون اكس تون فيغ 1 ديال اف دو اكس سيتادير لا ليميت كون اكس تون فيغ 1 ديال هاد الكونتيتي اللي لقينا ديال 4 ln x en valeur absolue moins ln x au carré plus 1 plus ln de 2 qui est égal. Donc quand x tend vers 1, ln de 1 c'est 0. ln de 1 ça fait 0. Donc c'est 4 fois 0, 0 ça va partir. Donc il y a 1 plus 1 c'est 2. Donc c'est moins ln de 2 plus ln de 2 اللي هي 0. شنو كنستنتجو من هادشي أن فاش تكون عندنا لانتيغرال entre 1 et x يعني لانتيغرال entre 1 et 1 ديال une quantité كيف ما كانت غتكون هو 0. Donc l'intégrale entre a et a d'une quantité f de x dx, ça fait toujours 0. Ça fait. Donc en général. Donc هذا غير تأكدنا وصافي أما باينة من الأول. Donc شنو الكيستيون اللي بقات لينا. Donc troisièmement قال لك calculer la limite ou bien la somme sur k allant de 1 jusqu'à n, de 1 sur k plus 1. Donc, c'est égal à quoi? Donc, on peut remarquer la chose suivante. Had 1 sur k plus 1, mais il a 1 sur k moins 1 sur k plus 1. إلا بغينا نتأكدو نوحدو المقامات k plus 1 moins k ça fait 1 sur k plus 1 هي هاديك. دونك هاد لا ليميت غتكون هي باردون هاد لا سوم من k égale 1 jusqu'à n ديال 1 ديال هاد لا كونتيتي هي لا سوم ديال هاد لا كونتيتي sur k moins 1 sur k plus 1. نكمل هنايا égal.
Donc ça fait combien? Donc c'est la somme, d'abord la somme غتمشي عليهم بجوج ديال k égale à 1 هذا ديال 1 sur k moins la somme k égale à 1 jusqu'à n ديال 1 sur k plus 1. كتلاحظوا بان هاد لي سوم سون سيميلار دونك هادشي اللي غنديرو نحاولو نربطوهم بحال بحال دونك ديال 1 sur k حتى ل n من k égale 1 حتى ل n moins هنا نديرو ان شونجمون دو فاريابل هاد k plus 1 on pose k plus 1 égale k prime ياك دونك فاش هنا k كيمشي من 1 حتى ل n يعني k prime شنو منين غتمشي فاش هذا كيمشي من 1 يعني 1 بلس 1 هي 2 يعني k prime كتمشي من 2 حتى لين فاش k كتمشي ل n n بلس 1 دونك كتمشي حتى ل n بلس 1 ويمكن لينا دابا هاد k prime نولي نسميوها k ما كاين حتى مشكل لحقاش هاد لا سوم انديبوندون ديال هاد لا سوم صافي k prime ولا k بحال بحال دونك سي لا ميم شوز دونك سي ايغال دونك هاد لا سوم فين كيتلاقاو هاد لي سوم لان هاد لا سوم هي نفس هادي دونك هادي ناقص هادي ايغال زيرو ولكن في الحاجه اللي كيتلاقاو في هادي كتبدا من 1 حتى ل n هادي من 2 حتى ل n بلس 1 دونك فين كيتلاقاو من دونك هادي كيشات ليها واحد غتبدا من 2 حتى ل n غتاخد من 2 حتى ل n هنا غيشيط n بلس 1 هنا غيشيط 1 يعني شنو غيبقى هنا غتبقى لنا 1 كون k ايغال 1 نحيدو هاد لو k نحسبوه هو 1 sur 1 دونك ها هي 1 بلس لا سوم من 2 حتى ل n هذيك لا سوم من 2 حتى ل n غتاخد لا سوم هنايا من 2 حتى ل n وهذه شنو غيبقى لينا فيها غتبقى ديال n بلس 1 دونك موان ديال n بلس 1 هي 1 sur n بلس 1 اللي هي دونك اللي هي نوحدو المقامات n بلس 1 دونك n بلس 1 موان 1 ها هي n بلس 1 موان 1 على n بلس 1 اللي هي n على n plus 1 وهي la quantité demandée.